أمرني سيدي. شو صار معك؟ ما صار معي شي سيدي. يعني ما لقيتها؟ لا سيدي. مشان هيك قلت إنه نحن ممكن نشتغل بهي الطريقة. شوفي. ليش عم بدفع لك لكان؟ شوفي هادي، هادي، أنا ليش عم بدفع لك؟ اتركه، اتركه للزلمة. واحد غبي. لك هادي شو صار لك؟ بعدوا عني. هادي. ايه ده شبك، شو صار لك أنت؟ شو القصة حبيبي؟ ما حدا عم بيساعدني بشي. أنا رح روح ودور. بعد بعد.